شنو تلف بالضبط؟ سرحان الز. يفك هذا بتاع الموتور. هذا تزود تجيب رجلات. ها؟ عليه؟ ايناس فاش استرني عاد ما هي spécialité نتاعك. c'est normal، معناها اختك صغيرة مازالوا ماهمش معرسين، تلقى عند شاد بها يده حتى لين يسهل ربي ويعرس ويركح. معناها انت زاد عندك شاد بها يدك حتى لين نحن نعرسوا؟ اجا نعملوا حاجة انا وياك وليليا وهو. ما فهمتش، معناها انت تحبني انا وياك وليليا وبدر. انا وياك وبدر ويناس. لا خير في بنتي ولا خير في ولدك، ما ولدك خاطب بنتي الصغيرة وطلع مع بنتي الكبيرة. كي تشوف ناس باش تموت ولا تطلع في الروح ما عادش تدخل يعيش ولدي. مسختك قل لها على الاقل خلط هذا الروح. تبرجوا ليك كي جيت في زراير ما تسلكيهاش معاها. بلا يزي لا في زرايك لا فقري، عملت عملها كيف تشبيكم. لاباس عليه بنتي سيد طلع لفرنسا دهان رجع ملياردير. ملياردير ديما تيزي بلا بلاد، اصبر عليه شهر شهر. نعرف طبيعته، لو كان تخدموا بشوية لما تجيبوا سطل. تو انت خويا الكبير وفما كلام normalement عيب يتقال بيناتنا. مش تستخايل في بالك كيف حكى لي ابراهيم الاول ما صدقتوش، قلت لازم فيه. قل لي عاد هو يعز عليك اكثر من الاخرين خاطر ولد الشريف. انت بالله برا.